ربه ربه ونهى ونهى अब यहाँ हा को नून से मिलाना है हन हन नफ्स النفس عنल عن هوى الهوى وأما من خاف وأما من خاف مقام ربه مقام ربه ونهى النفس عن الهوى عن الهوى هوا नहीं करना هوى هوى فإن فإن الجنة الجنة هي هي المأوى المأوى فإن الجنة فإن الجنة दोनों नून पे गुन्ना करेंगे ठीक है यहाँ भी فإن الجنة فإن الجنة هي المأوى هي المأوى يسألونك يسألونك वाव मद्दा है इसको खींचेंगे लूनक لونك عن الساعة عن الساعة أيان أيان مرساها مرساها يسألونك يسألونك عن الساعة عن الساعة أيان أيان مرساها مرساها فيما فيما أنت أنت من من ذكراها ذكراها فيما أنت فيما أنت من ذكراها من ذكراها إلى ربك إلى ربك منتهاها منتهاها إن إلى ربك إن إلى ربك नहीं वो मैं आगे पढ़ रहा था ना इसको अभी ओनली साउंड पढ़ना है إلى ربك إلى ربك منتهاها منتهاها إنما إنما أنت أنت منذر منذر من يخشاها من يخشاها إنما إنما أنت منذر من يخشاها من يخشاها
أنهم أنهم नून पे गुना करेंगे أنهم أنهم يوم يوم يرونها يرونها لم يلبثوا لم يلبثوا تو إلا إلا عشية عشية أو ضحاها أو ضحاها كأنهم كأنهم يوم يرونها يوم يرونها لم يلبثوا لم يلبثوا سوء إلا عشية إلا عشية أو ضحاها. أو ضحاها. चलें अब आप पढ़ें इसको रिपीट करें शाबाश फिर से